يا مولاي وإلى متى وأي خطاب أسف فيك وأي الأجواب عزيز علي أن أجاب دونك مولانا عزيز علي أن أبكيك ويخذلك الورى عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى هل من معين فأطيل معه العميل والبكاء هل من جزوء فأصعد جزاء إذا خلا هل غذيت عينه فساغدت عيني على الغذاء هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى هل يتصل يومنا منك بغدي فنذا متى نرد منان لك الذبية فنرى متى ننتفع من أذب مائك فقد طال الشداب متى نغاديك من رابغك فنقر غينا متى ترانا ونراك کی شب تو ما رو ببینی اما جمال نورانی تو زیارت کنی آقا جانم متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النصر ترى أترانا نهف بك وأنت تؤم الملأ وقد ملأت الأرض عدلا وأذقت أعداءك هوانا وعقابا وهبرت لوطاتا وجادت الهد وقطعت دابر المتكبرين واجتثثت وصول الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمین. انشالله به همین زودی بیاد اون روزی که بگیم الحمدلله بالاخره آقامون اومد، مولامون اومد، هستیمون اومد، عزتمون اومد. اللهم انت کشاف الکرب والبلوا و الیک استعدی فعندک الادوا و انت رب الاخرة و الدنیا فاغث یا غیاث المستغیثین فاغث یا غیاث فاغث یا غیاث المستغیثین فاغث یا غیاث عبیدک المبتلا و علیه سیده یا شدید القوام و ازلنه بالعصا والجواب و برد غلیله یا من علی العرش استوى و من الیه الرجعى والمنتهى. اللهم و نحن عبیدک التائبون الى ولیک المذکر بک و بنبیک خلقته لنا اسمة و ملاذا و اقمته لنا قواما و معاذا و جعلته للمؤمنین منا اماما فبلغه منا تحیة و سلاما و
وزدنا بذلك يا رب اكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما واتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبي السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آبائه البررة وعليه أفضل وأكمل وأتم بعد وما أكثر وأوفى ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لمدها. اللهم فاقم به الهام وأذهب به الباطل وأذل به أولياءك وأذلل به أعداءك وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه واجعلنا ممن يأخذ بوجزته ويمكث في ظله وأعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعاءنا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا ونواجنا به مقضيا واقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة الرحيمة واستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرف عنا بجودك واسقنا من عود جده صلى الله عليه وآله بكاسه وبيده ريا ربيا هنيئا صائغا لا ضمر بعده يا أرحم الراحمين. محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد